يعني شنو احسن مقعد؟ يعني انا اختنق وبعدين اريد اشوف المناظر الطبيعية وانا صاعده بارتفاعات. حبيبتي هاي طيارة مو كيه. يعني ما يصير. okay، شوفي المدام. تفضلي يا انسه رجاء، انا مزموزيل. تفضلي يا انسه. تفضل. لا ما يصير. وين؟ خليتي اولا. تفضل. Hello. تفضل تفضل. شلون؟ يا اهلا وسهلا. Excuse me. نعم. شوية ما بتغدي. ما متغدي؟ جوعان. هسه بس تطير الطيارة نجيب الاكل. حتى لو لف ما يخل. تتدلل من عيوني، بس تطير الطيارة تتدلل. يعني حتى لو قمر. يا بدي راح يا قمر شو القمر؟ اللي بعده. هلا سوسو. هلا. شنو الموضوع؟ شو مصعدين بالطيارة؟ كل شيء ما اقول. شو بيه؟ طيارة ايش صارت؟ قبلت؟ بالعكس بس الجنط من المسافر، عندكم واحد زايد مصعديه؟ ماكو احد. اكيد؟ اكيد. من وين قبلت؟ من اللي من ايش؟ عرفت السبب. ها؟ شو رايح؟ انت يا مدام. ذيك السبب. اها اقول نوبة الطيارة راح تصير غاز هيك، نوبة تشخر. مدام. خالة؟ خالة بلا زحمة عليك، ممكن تحركين تجيني هنا؟ شنو؟ مو خالة الطيارة قبنت شوية، تعالي بالسنتر. تجيني هنا نطير، ما تجيني هنا ترى ما نطير. لازم ساد الهوا عليكم. روح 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 شوف الطيارة، okay؟ واحد ما يخلوه مرتاح بمكانه. شوف ميزانية و balance مالتها. ستار نوب شعرها ازبري. ساعديني. خلاص خلاص. انسه. تعاي مدام هنا. انسه. كل هاي انسه. عفوا. نعم. شو اسمك؟ زينة. زينة. ممكن لفة؟ هسه نطير واجيب لك. زين ولو قبع ما صمون. قلت لك هسه نطير واجيب لك. يعني ماكو؟ لا. خالة بلا زحمة عليك، ممكن الله كاكاو، ممكن تجيني نقعدين هنا بالنص لان الطيارة هم قبنت. صدق كذب؟ ذيك الساعة كنت هناك وقلت لي تعالوا هنا وعسى اجي هنا، شنو قرود احنا قدامكم؟ شنو قصدك؟ اقعد انت. Please Please شنو؟ Please شنو؟ يابا نعتذر، هو الكابتن يقول على مود الطيارة ما تتوازن، يعني على مود. ها لازم ماكو بالطيارة بس انا كل ساعة مقمزين من مكان لمكان. العفو العفو كاكاو، بلا زحمة انت مو كنتي قاعدة هنا؟ اي صارت الكاكاو. اي سوت حولتك من هنا. هم صارت كاكاو. تعال لعنك الكاكاو اليوم شلون؟ لا اخوان ولا اخوان. لا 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 كافي. لا لا انت منو دازك علي؟ عبالها طيارة اني. لا شنو؟ دير بالك من قدي قدي. لا اخوان لا اخوان اخوان يا جماعة يا جماعة انا عوفيني بابا، هذا ترى رجال، هي اربع نسوان ما تقدر عليه. عبالهم طيارة عبالهم طيارة ما يدرون عندي شمبر مال طماطه. لا يابا يابا اليوم من البوستيج هاي مالتك. يابا هذا وين هذا؟ تعال وين سليم؟ هذا القرد. يا اخوان ماكو شيء. هذا انت عندك هنا. نزلي نزلي كل البلاوي من وراك، نزلي. لك لك انا هاي من وراك. طيارة طيارة كاكاو طيارة طيارة. عفوا عذرا فد لفه. تراني طيار مو ابو مطعم. عفوا حتى لو قمة ما صمونه. بس اطلع بالطيارة اوصل بالدوز انزلك بحبل. خذها مني.